تقريبا 26 لاعب، 26 لاعب. احنا اللي راح نختار منهم 18 لاعب. طبعا احنا لما نختار اللاعب ما راح نختاره وين ساكن، بالاتحاد ولا مو بالاتحاد، ها؟ راح نختار على كل واحد ومهارته بالملعب. اي ساكن في خيطان، مو ساكن في خيطان، لان الرئاسة في خيطان. فكل لاعب راح نختاره على حسب تكتيكه الفني، على حسب لياقته، على حسب تأديته بالملعب. ما راح نجامل احد، وتسمحوا لنا طبعا انتم الحين 16 لاعب، 18 لاعب اللي يثبت نفسه. باكر 26، كلكم 26 يا شباب، نبي نشوفكم باكر بالملعب. تمريننا راح يبلش الساعة 7، 6:30 ان شاء الله، ويعطيكم العافية على جيتكم من بكر اليوم، ما قصرتوا. ان شاء الله بعد باكر تلتزمون بالموعد هذا، وبعدها باكر بعد ما نلعب راح نلعب تقسيمه فيها تسلل، راح نشد عليكم شوي بعد. بعدها ان شاء الله يوم الاثنين الثلاث اللي عقبه راح نركز بس على 18 عشان نسوي تكتيك، نسوي خطه، نسوي الالية اللي احنا نلعب فيها، لان العملية راح تكون 26 لاعب صعب ان الواحد يسيطر عليها. ان شاء الله وكل واحد يسجل تليفونه، رقم تليفونه، ويسجل اسمه الثلاثي، وهم عشان يمكن لخبطة ولا شغله اللي حاسس انه ما حد يعرفه من الشباب انه يسجل المنطقة اللي هو فيها، بس عشان ان واحد ما يضيع بالاسامي. في واحد له كلمة يستفسر، عنده شغله؟ انزين. حمودي، بتقول كلمة ولا لان خلص انا؟ okay خلاص، يعطيهم العافية، باكر على موعدنا باكر. باكر ان شاء الله على موعدنا يا شباب. اي واحد عنده استفسار، عنده سؤال، في عندكم صفحة الاتحاد تعرفونها طبعا، اغلبيتكم تعرفونها. اللي ما يعرفها يدور عليها، يدش فيها ويكتب السؤال اللي يبيه، وراح نجاوب عليه باسرع وقت ان شاء الله. بيض الله وجهكم، ما قصرتوا، يعطيكم العافية. واللي ما كتب اسمه يكتب اسمه، لان اللي ما راح يكتب صدقني ما راح نستفيد عليه ولا راح يحسب حسابه. بيض الله وجهكم.